السلام عليكم. احنا هنتكلم على بروجكت ال K-means clustering. الممبرز إيمان عاصم سكشن 1، إسراء أحمد سكشن 1، حسن يحيى سكشن 2. البروجكت ديسكريبشن، ايه البروبلم اللي عندي؟ البروبلم اللي عندي ان انا دلوقتي عندي هيدخل لي array في n elements. ال n elements دول المفروض اقسمهم على k sets، بحيث ان كل set بيكون فيها ال elements اللي شبه بعض، الفاليوز بتاعتهم قريبه من بعض. بس فده الانبوت عندي، الايه هو الاري بتاعي، كي عدد الكلاسترز او الجروبس اللي انا هقسم على اساسها، والاوتبوت اللي المفروض اطلعه المين بتاع كل كلاستر عندي. فاكزامبل يعني رسمه على الكلام دوت. مثلا هنا انا عندي عدد الكلاسترز كانوا 2 كلاستر، كلاستر 1 هي النقط الحمراء وكلاستر 2 النقط الزرقاء، والمين او السنترويد هو بيكون نقطه في نص النقط بالظبط، يعني عشان هي المين فاليو بتاعت كل النقط. اوكي، نشرح بقى الكيمينز. الكيمينز هو بيتلخص في، ممكن نلخصه في 2 ستيبس. اول حاجه ستيب الداتا اساينمنت، وتاني ستيب ان انا اجيب المين بوينتس الجداد. اوكي طيب بالراحه كده، الداتا اساينمنت ديت يعني ايه؟ الداتا اساينمنت اني بعدي على كل بوينت عندي وبحسب الديستنس ما بينها وما بين كل كلاستر. ماشي، الديستنس انا بحسبها اقليديان ديستنس، وعلى اساس الديستنس ديت انا بقول ان البوينت ديت ايه اقرب كلاستر ليها، وهو ده اللي بتبقى assigned ليه. طيب تمام، في ملاحظه انه لو انا شغال على داتا سيت كبيره، الاكسكيوشن تايم اغلبه بيضيع بس في حسبه الديستنس دي. فعلشان كده بيكون هيساعد قوي هنا لو انا استخدمت البارallel الجوريزم، لانه ديستنس لو انا هحسبها في parallel الجوريزم هي مش بتعتمد البوينت، كل ديستنس بتاعت البوينت مش بتعتمد على الديستنس البوينتس التانية، فسهل قوي ان انا احسبها بارلل. وده بيؤدي لسرعة كويسة جدا، وبالذات في اللارج داتا سيتس. فمثلا هنا لو هنلاحظ انه كل ما ازود حجم الداتا سيت اللي انا اللي عندي، بيكون الفرق بين التايم بتاع البارلل الجوريزم والسيريال الجوريزم الفرق بينهم بيزيد، لان ده بيبقى ابطأ كتير وده بيبقى اسرع. اوكي طيب السيريال كي مين هو شغال ازاي؟ زي ما قلنا هي مشكلته الأساسية إن هو الكالكوليشن بتاع الديستنس، بالذات لما يكون الانبوت عنده كبير قوي. فاللي بيحصل ان انا بحل المشكله دي ازاي ان انا بدل ما اكالكوليت الانبوت كله مره واحده، لا انا بقسمه على بي بروسيسز، وكل بروسيس بيكون عندها جزء بس من الانبوت وبتشتغل عليه، فالموضوع بيبقى اسرع. فبدل ما بشغل على ان بس في السيريال، انا بقى في البارل هشتغل على ان اوفر بي. وفي اكزامبل لكده الرن بتاع البروجرام، يعني هنشوف فرق الوقت. احنا مثلا لو هنا الرن عندنا عملناه سيريال على انبوت 10 وكلاسترز 4، خد وقت 44.935. قدام هنشوف نفس الانبوت دوت بس فرق الوقت لو انا اشتغلت بارلل. اوكي، البارلل الجوريزم بقى شغال ازاي؟ هو ببساطة شغال بنفس طريقة السيريال، يعني بيعمل كل حاجة، بيعمل بيحسب الديستنس، بيشوف الاساينمنت انه كل البوينت هتبقى تبع انهي كلاستر، وبيعدي بعد كده يحسب السنترويدز الجداد لكل بوينت لكل كلاستر، وبيكون نفس الستوبينج كونديشن بتاع السيريال الجوريزم، انه هيستوب امتى لما يكون الاولد سنترويد والنيو سنترويد يكونوا هما نفس القيمه ما بيتغيروش، فكده هيبقى هو خلاص. في اكزامبل رن على البارallel الجوريزم في البروجرام بتاعنا، نفس الانبوت اللي هو انبوت 10 والكلاسترز عندنا 4، بس الفرق الوقت فرق كبير جدا، انه هناك كان 44 هنا 6.105، فده بيثبت ان البارallel بيكون اسرع. اوكي، مثال اكتر على الاكسكيوشن، ان انا مثلا هنا اهو عندي مثلا سيريال اكسكيوشن، انا مثلا شغال على 100 داتا سيت فيها 100 رقم. فهنا هينفذ ال 100 رقم، هينفذ عليهم البروسيس كلها مره واحده، ولكن هنا هو في البارallel اكسكيوشن هو مش بياخد ال 100، هو بياخد شغال ب4 بروسيس، وفي كل بروسيس هياخد بس 25 element، وكل دول هيشتغلوا في نفس الوقت، فاكيد 25 element شغالين parallel مع بعض اسرع كتير من 100 شغالين، حوالي ربع الوقت بيكون فارق. ايه الكونكلوجن اللي توصلنا لها؟ انه
الفرق بين السيريال والبارallel كيمين انه الكي كله في اللارج داتا سيتس. كل ما الداتا سيت تكبر كل ما يكون الفرق بين الوقت بينهم كبير جدا. ده كل ده ليه؟ علشان الكمبيوتنج بتاع الديستانسز بتاعت البوينتس ما بينها وبين الكلاسترز بتبقى اصعب كتير في السيريال كل ما اللارج داتا سيت تبان. وفي جدول كومباريزن بين الوقت. فمثلا لو انا عندي انبوت صغير قوي يعني انبوت 50 مثلا، السبيد اب هو سبيد اب اصلا بالنيجاتيف اللي هو اصلا البارallel مش اسرع ده ابطا. تمام. ولكن كل ما ازود حجم الانبوت اللي عندي بلاقي ان السبيد اب بيزيد معاه. بس وهي ده البروجكت بتاعنا وشكرا.